بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير. ثم أما بعد، نحمد الله عز وجل على نعمه العظيمة وآلائه الجسيمة، ونشكره سبحانه وتعالى على ما من به علينا من نعم ظاهرة وباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ثم نشكر الإخوة القائمين على مكتب الدعوة وجمعية الدعوة والمنسقين، وقد نسقوا لنا هذه الكلمة في هذا المسجد المبارك، ونسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يجعل هذا المجلس في موازين حسناتنا جميعا، ونسأله أن ينفعنا به وأن يغفر لنا ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. أيها الإخوة، موضوع عظيم ومهم وكبير، وهو أصول الثبات على الدين. وهذا موضوع عظيم كما أسلفت، ولا تكفي فيه كلمة يسيرة، لكن نأخذ شيئا من هذا، فنأخذ شيئا من هذه الأصول التي يثبت بها الإنسان على دين الله عز وجل. الثبات أيها الإخوة على الدين أمر عظيم ومنة عظيمة قد امتن الله تعالى بها على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، فقال: ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. وامتن على المؤمنين فقال: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فهذا من من الله وفضل سبحانه وبحمده، فنسأل الله أن يثبتنا وإياكم على دينه وعلى السنة وعلى الحق، إنه على كل شيء قدير. نسأل الله أن يثبتنا حتى نلقاه، إنه على كل شيء قدير. أيها الإخوة، الفتن تعصف بكثير من الناس على نوعيها: فتن الشهوات وفتن الشبهات. فتن الشهوات في الدنيا، فتن الشبهات في الدين، هذه تعصف بكثير من الناس، نسأل الله العافية والسلامة، فتزيغهم وتضلهم وتغويهم، بل والعياذ بالله من يخرج من الدين، من يضل ضلالا مبينا وبعيدا وكبيرا، نسأل الله العافية والسلامة، بسبب هذه الفتن، بسبب ضياع هذه الأصول التي سنتكلم عنها. ولذلك نحن بحاجة إلى أن نعرف هذه الأصول أو نعرف بعضها حتى نتمسك به وننجو بإذن الله عز وجل من الفتن ما ظهر منها وما بطن. أيها الإخوة، الأمر يسير على من يسره الله تعالى عليه. الثبات على دين الله عز وجل يسير لمن وفقه الله وسدده وثبته، فالأمر بيده سبحانه وتعالى، فهو يهدي من يشاء ويضل من يشاء، بيده الأمر سبحانه وتعالى، يحكم ما يريد ويفعل ما يريد، يفعل ما يشاء سبحانه وبحمده. ولذلك نحن نحتاج أن نعرف هذه الأصول ونتعلمها، ونسأل الله أن يثبتنا عليها. أيها الإخوة، أعظم الأسباب هو تحقيق الإيمان بالله عز وجل، تحقيق التوحيد لله رب العالمين. فعندما يحقق الإنسان إيمانه بالله عز وجل وبأركان الإيمان كلها، أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره، من حقق ذلك فإنه بإذن الله سيكون في مأمن من الفتن، من مأمن من الانزلاق والسقوط في وحل الفتن والمضلات، نسأل الله العفو والعافية. فمن حقق الإيمان الصحيح فإنه سينجو. ولذلك ثبت في صحيح البخاري وغيره من حديث أبي سفيان رضي الله عنه أنه لما سافر للتجارة إلى الشام أي مع قريش،
قبل أن يسلم، فبعث إليهم هرقل، والحديث طويل في البخاري وأنا لا أسرده، إنما نأخذ منه الشاهد. فقد سألهم أسئلة كثيرة، ومنها سؤال عظيم، قال: هل يرتد أحد؟ طبعا سألهم أسئلة عن النبي صلى الله عليه وسلم. هرقل كان يعرف الكتب السابقة، كان عنده علم، فلذلك سأل عن أسئلة لا يعني تتحقق إلا في نبي، ولا يعني، فلذلك كلها تحققت في النبي صلى الله عليه وسلم. ومن ذلك أنه سأله قال: هل يرتد أحد ممن اتبعه سخطة لدينه؟ يعني هل أحد ممن آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم ترك الإيمان وارتد بعد ذلك؟ فقال أبو سفيان: لا، فهو على الشرك، لكن يصدق، ولأنه يخاف أن يكذبه قوم، فالشاهد أنه قال لا. ثم بعد ذلك في نهاية الحديث لما أجابه ووضح له لما سألوا هذه الأسئلة وما الجواب عليها، قال: وقلت أنه لا يرتد أحد منهم عن دينه سخطة له، قال: فذلك الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب. الإيمان الصحيح وتحقيقه عندما يخالط القلوب وتشرب القلوب الإيمان الصحيح الصافي الكامل، فلا يرتد عن دينه ولا يزيغ ولا يضل بإذن الله عز وجل، لأنه حقق الإيمان بالله عز وجل، آمن بالله ربا، وآمن بالرسول صلى الله عليه وسلم وبما جاء به، وبالإسلام دينا، آمن بالملائكة، آمن بالكتب، آمن بالرسل، آمن باليوم الآخر، آمن بالقدر خيره وشره، كل هذه تحققت عنده، فهو لا يرتد عن دينه ولا يرجع. فهذه يعني ميزة عظيمة، ينبغي الإنسان أن يجدد إيمانه وأن يتعلم، فإن من أصول الثبات على الدين التعلم، وتعلم هذا الدين. ما هو الإسلام؟ ما هو التوحيد؟ ما هو الإيمان؟ ما أركان الإيمان؟ للأسف أنه يسأل يعني عامة الناس، أو كما يسأل بعضهم الأسئلة العامة، فيسأل عن أركان الإيمان ما هي، فيأتي أحدهم يذكر أركان الإسلام، ما يفرق بين أركان الإسلام وأركان الإيمان، ويأتي بعضهم يذكر يعني أركان الصلاة، ومطلوب أركان الإيمان، لأنه لا يتعلم أو تعلم ونسي، لم يراجع، بل هذا يعني تدرس في المدارس ولله الحمد، ولكنه الإنسان إذا لم يراجع العلم يذهب، إذا لم يراجع المسائل التي تعلمها فإنه سينساها حتما، لأن آفة العلم النسيان. لذلك الإنسان بحاجة إلى أن يتعلم وإلى أن يراجع العلم، ويعني يقرأ ويتعلم ويحضر مجالس العلم، ويحضر ويستمع لأهل العلم الراسخين، ويستفيد من أهل العلم حتى ينجو بإذن الله عز وجل من الضلال والزيغ. فمن أسباب يعني النجاة والسلامة من الفتن والثبات على دين الله هو أن تتعلم الدين الصحيح، تتعلم الحق، فالحق واحد والدين واحد، طريق واحد، والحمد لله. اختلافات كثيرة، لكن الحق كم واحد، تتعدد الجماعات، تتعدد أحزاب، تتعدد كذا، لكن الحق واحد، الحق واحد والحمد لله رب العالمين، وهو بين واضح، ولكن يعني تصرف الإنسان عنه شبهات وشبه ونحو ذلك مما يصرف عن الحق، لكن الإنسان يجب أنه يبحث عن الحق ويبحث عن الدليل وعن الدين القويم الصحيح حتى يلتزم به فينجو بإذن الله عز وجل. إذن هذا الأصل الثاني. الأول الإيمان، تحقيق الإيمان والتوحيد بالله رب العالمين، ولذلك آية إبراهيم يثبت الله من الذين آمنوا، يعني حققوا الإيمان. طيب كيف يحقق الإيمان وهو ما تعلم الإيمان ولا يعرف؟ لا بد أن يتعلم، لا بد أن يتعلم الإيمان، يتعلم كيف يعبد الله عز وجل، كيف يعني يصلي لله، كيف يصوم، كيف يعني يلاقي الله عز وجل، كيف يكون اليوم الآخر، كيف يكون الجزاء على هذه الأعمال عند الله عز وجل. يتعلم هذا
فيزداد إيمانه ويقوى. عند ذلك ما يتأثر بالشبهات ولا بالفتن. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد. أيضا أيها الإخوة، من أهم الأسباب وأعظمها هو دعاء الله عز وجل، أن الإنسان يكثر من دعاء الله أن يثبته على الدين. هناك من الناس من يسأل أنا كذا، يعني تجده يشك في دينه، يصبح يشك في الدين، يشك في الرسول والعياذ بالله، يشك في رب العالمين والعياذ بالله، يشك بسبب ماذا؟ بسبب ضعف إيمانه، وبسبب عدم علمه، وبسبب يعني انخراطه مع هذه الشهوات ومع هذه وسائل التواصل والجوالات ما تعرفون فيها من الفتن، نسأل الله العافية والسلام. فبعضهم ينخرط في جوانب مضلة وأبواب مظلمة، نسأل الله العافية والسلامة، بالفتن العظيمة، حتى يعني يشربها وحتى يتشبع بها والعياذ بالله. فيعني لكن بعضهم يسأل، يعني هو قد يعني سمع وأكثر من ذلك فتأثر، فلذلك يعني الإنسان يجب أنه يكثر من دعاء الله عز وجل، يكثر من دعاء، فالدعاء عبادة كما بين النبي صلى الله عليه وسلم. الدعاء عبادة، بل قال الدعاء هو العبادة عليه الصلاة والسلام. فتدعو الله دائما وأبدا. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يكثر كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه يقول يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. وهو من؟ وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثبته الله، ولكنه يدعو حتى يكون لنا قدوة، حتى نتأسى به عليه الصلاة والسلام. فينبغي أننا نتأسى به، فنكثر من الدعاء يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا رب العالمين لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا. وهذه دعوة الراسخين في العلم، كما في سورة آل عمران يقولون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، لأن القلوب بين أصبعين من أصابع الله عز وجل يقلبها كيف يشاء سبحانه وتعالى. فلذلك تدعو ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وأيضا تدعو بما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث شداد بن أوس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا شداد أعلمك كلمات إذا اكتنز الناس الذهب والفضة فاكتنز هذه الكلمات. اللهم إني أسألك الثبات في الأمر. ما هو الأمر؟ الإسلام. تسأل الله يثبتك على الإسلام. فقال هنا اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك. اللهم إني أسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم رب إني أسألك قلبا سليما ولسانا صادقا. اللهم إني أستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. فيكثر الإنسان من دعاء الله وسؤال الله عز وجل. أيضا يدعو لإخوانه، يدعو لأهله، يدعو لأقاربه، يدعو لأحبابه وأصحابه بأن يثبتهم على الدين. وهذه من أعظم الدعوات، أن تقول لو ثبتك الله على الدين، نسأل الله يثبتك حتى تلقاه. هذه من الدعوات العظيمة والمهمة جدا للإنسان أن يدعو الله تعالى بالثبات على دين الله عز وجل وعلى السنة حتى يلقى ربه عز وجل وهو راض عنه. فإن الله عز وجل إذا ثبته فإنه دلالة على الخير ودلالة على فوزه ونجاته في الدنيا والآخرة. أيضا أيها الإخوة من أعظم الأسباب أن الإنسان يعني يصحب الصحبة الصالحة، يصحب الصحبة الصالحة التي تعينه على طاعة الله عز وجل وتبعده عن معصية الله وعن سخط الله عز وجل. مع صحبة يعني تدفعه وتعينه. الإنسان أحيانا يضعف ويتكاسل عن الخير وعن ما يرضي الله عز وجل، لكن إذا معه صحبة صالحة تدفعه وتعينه وتساعده وتذكره إذا نسي وتعلمه إذا جهل، فيصحب الصالحين يوفقك الله عز وجل. واجتنب صحبة المضلين المفتونين، نسأل الله العافية والسلامة. والإنسان يحرص على دينه. الآن كل إنسان يحرص على درهمه وديناره ورياله حرصا شديدا.
دينك أهم والله وأعظم، أن تحرص على دينك، تحافظ على دينك، تحافظ على عقيدتك، على إيمانك بالله عز وجل، ولا تجعله عرضة للأهواء، عرضة للسفهاء، وتسمع لكل ناعق وكل لا تسمع لكل أحد. انتبه، فإن الخطر شديد، والفتن خطافة، شبه كثيرة والعياذ بالله، وخطافة، والقلوب ضعيفة، قلوب ضعيفة. نسأل الله يثبتنا وإياكم ويوفقنا وإياكم لطاعته. النبي صلى الله عليه وسلم يحذر الصحابة رضي الله عنهم، النبي صلى الله عليه وسلم يحذر الصحابة رضي الله تعالى عنهم، وهم من هم؟ يحذرهم من الدجال، ويقول لهم من سمع بالدجال فلينأ عنه، يعني يبتعد، يفر. ما هو يقول لا والله واجه أشوف أسمع إيش عنده، كما يفعل كثير من الناس اليوم، يدخل في قنوات التواصل ويدخل هنا وهناك ويسمع منها ويقول أسمع إيش عندهم، بس أشوف إيش عندهم وأسمع. لا، انتبه، فإنهم قد يقولون شيئا قد يدخل القلب وقد يشربه القلب والعياذ بالله، نسأل الله العافية والسلام. فتبتعد من الفتن وتحذر وتحافظ على قلبك وتحافظ على دينك. أسأل الله تعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العليا في هذا اليوم المبارك وهذه الساعة المباركة أن يثبتني وإياكم على دينه حتى نلقاه. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا اشرح صدورنا ونور بصائرنا واهدنا سبل السلام. اللهم ربنا اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم رب شاف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم شاف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم وفقهم لطاعتك والاحتساب الأجر عندك يا كريم ويا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا اختم لنا بخير واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.